खुला रहा तो दाजी कम दी द टोल झाड़ गाड़ी एक्सीडेंट ची हुई गाड़ी दियो खर्च सपार है दी अगर जीप थे ओडी दे ओडी ओडी H3 दे बाबा ओडी ओडी A7 ये भी ओडी है दाम ओडी है लक्सस 350 यस यहाँ sama कचरा जोड़ा पड़ेगा ये कौन सी गाड़ी है फोर्ड है स्टोन है ना मोहम्मद है कौन अमेरिकन गाड़ी है अच्छा ये गाड़ी इसको هذا ممكن مفتوح ولا هذا باب تاني شاورليت نيسان نيب شاورليت هلا ذول كيف الحال؟ مرة أنا لازم أنا أسوي لا أنا لازم أشوف يعني في فايدة بعد هذا تويوتا تشيس لازم تشوف لكسس إيسوزو دايانا لازم تشوف أنت تشيس لازم فقط ما هي مشكلة تشيس لازم تشوف لو جوا ولا كفر سوا سوا يعني قصدك مع مسمار كالسي هذا القمر صح؟ كفر وراه والله ما أعرف انت ما بتشوف؟ أنا أشوف بس ما في شيء في لا كفر كفر سوا سوا في بيت ولا سوا سوا عمود كفر كذا والله ما أدري. لازم أنا ليش أنا أقول أنا يبغى أنت تشوف عشان أنت يعني انا رفرف سليم ممكن شيء كبوت باجر إيه كبود واجهة جسارة يعني تقريبا انا ما اقول يعني يعني كم ممكن شغليات ممكن عشان يعني اسوي احسب انا كذا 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 لا يريدون القتال انما يريدون العيد لكن لما قضى الله امرا كان مفعولا هذا بويك السوي اللي هو جيب كبوت ودي فرن ورش
صدق بعد داخلي في بويا ماشي داخلي بعدين نشوف نسوي دوباره شوف طريقة بس لازم يعني شغلة. لا أنا يعني قصدي الحين أنت تقول ممكن يكلف 5000 ايه قول ممكن 5000 لكن يجي مثلا قول 1500 ايه صح عشان أنا معلوم يعني ايه صح شوف يعني كم كم موسع 37 38 عرفت؟ صح هذا ممكن سعر يجي أقل من كذا. ليش؟ ايش هذا؟ أبو يمان السيارة التي زيادة خير. تقريبا هذا يسوي قدام هذا رش واجي كله رش قدام لازم ابقى رش كابوت رفرف قدام واجه